هي مشكلة، هو قلت لها لا لا مميز. انت بعد اتوقع. انتهيت، بطلت بدك تكمل. 20 هاي هلا بدي كمان 20 سنة. اصفر عشان تقطعوا لانه رجعنا من الهواء. على ال push up لانه كلها رياضة برياضة. من جديد رجعنا لكم مع النشاط ومع الهمه ومع القوة ومع الحيوية، ولاول مرة في برنامج على الهواء سوا. معنا اليوم ثلاثي رياضي غنائي رائع، توليفة خطيرة مكونة من عمو خالد ومحمد بشار وعمر السعيدي. تحياتي شباب. مع بعض شباب، واحد همه وقوه يعني شباب. يا محمد ايش هذا بالضبط؟ اليمين شمال عمر، عمر شمال. لا انت ايوه بس ما تشد العضل من هون. ما تشد. محمد مبين. محمد محمد ايدك الشمال نزلها. طب كل واحد فيكم ارفع ايده الثانية. محمد احمد ايدك الله يخليك، ايدك. ايوه ايدك. خليك طبيعي محمد. ايوه طبيعي. بس لا لا سيبها سيبها. لا انت بس خلص سيبها سيبها. بتوقع انه اقوى واحد محمد. طلع طلع. طب ايش رايكم احنا نشوف مين اكثر واحد فيكم بيضغط؟ تفضل تفضل. تفضل تفضل. لا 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 بلزم بلزم بلزم. تفضل. افوت معاكم انا بال لا لا بس عد. okay يلا يلا يا رب يا رب. يلا تفضلوا. استعداد، لحظة شوي، لا ما تبلشوا اشوف. يلا محمد، محمد ركبك عن الارض، ركبك عن الارض. يلا واحد اثنين ثلاث، واحد اثنين ثلاثة أربعة. محمد شو بتسوي؟ خمسة ستة، هاي محمد واحد نزل. سبعة ثمانية، عد أبو الوليد. 9 أيوة 10 أيوة. يلا عمر عد. 12 عمر عد. 13 14 15 محمد شو 16 17 18 19 ايوه بعد بعد 21 21 22 22 23 24. يا اخوان ابو الوليد زي الديزل كل شوي بيحمى اكثر. 26 27 28 29. يلا اللي بوصل ل 72 له جائزة اليوم. 72 له جائزة. شو كم 30؟ معناته انت كنت تشرب من رونا جرو بشكل صحيح، لانه عندك ما شاء الله ايش؟ من قبل ما انولد انا جابوا لي رونا جرو. تمام تفضل تفضل، بس هيك مبين عليك لانه ما شاء الله عندك عليك بس معلم عليك. يعني قوة في الدم. وانت 32 33 بعد واحد. لا في تلفون في تلفون في تلفون حتى نشوف ناخذ بنشاط. مين معانا؟ اهلا وسهلا بصديقتنا.